تبعوا معايا الطريقة الاخوان. اول حاجة نديروا ماكينة كبيرة. وكيفاش كنشدوا العبار؟ شحال من واحد تيسولني الاخوان في التعليق، تيبقى يقول لي بغينا كيفاش تشد العبار باش تجيب هاد الجهة بحال الجهة الاخرى. المهم كيفاش تشد العبار؟ تتشدو بهاد الحاجب هنا بالعين، بحال دابا الا ضربتي هنا خاص حتى الجهة الاخرى تضرب. وفي التور الاخوان باش تنشدو العبار تنشدوه بالودن. المهم تبعوا معايا الطريقة، هانتوما غتشوفوا. كنشدو من هنا، هانتوما اخوتي. دابا باش في اطار كلشي يستافد، دابا ضربنا ليه ماكينة كبيرة، هانتوما كتشوفوا النتيجة ديالها. دابا غنديروا ماكينة صغيرة وغنحاولوا نحيدوا هاد الزغبه هذا بهاد الطريقة هذه الاخوان. هانتوما دابا فاش ضربنا بالزيرو ماكينة صغيرة الاخوان، كتشوفوا النتيجة كي دايرة. غنحاولوا دابا نديروا جوج صغيرة ونديروا غير قد لكم الاخوان بالخطيف. هذه هي النتيجة ديال جوج صغيرة الاخوان. دابا غنديروا الواحد ونص بهاد الطريقة هذه. دابا فاش كملنا بالواحد ونص والواحد، هذه هي النتيجة كما كتشوفوا، راه بدا كيتمسح الخط. دابا غنديروا الزيرو ونص مشطه ونحاولوا نهرسوا داك الخط التحتاني. هذه هي النتيجة فاش خدمنا بالزيرو ونص مشطه. شوفوا الاخوان كي ولات، راه ما بقى والو في الخط، باقي الزيرو ونص ماكينة وشوية الزيرو غادي تحيد بهاد الطريقة هذه. كما كتشوفوا صافي الخط ديال الزيرو راه تحيد الاخوان. دابا نحاولوا نحيدو الخط الفوقاني. كاينين جوج طرق، المقص ومشطه. غنخدموا بالمشطه ديال tondeuse الجوج بهاد الطريقة هذه الخوت، تبعوا معايا. صافي دابا ملي كنقصوه بالجوج وتيبقى شوية ديال الخط، نحاولوا نحيدوها بالمقص بهاد الطريقة هذه. تنضربوا هذاك الشيء اللي خارج الاخوان، كنحاولوا نحيدوا الخط. المهم راه كاينه امكانية اننا نحيدوه بال tondeuse، ولكن الا حيدتيه بالمقص كتعطيك واحد النتيجة زوينة. صافي وصلنا لاخر الفيديو الاخوان، وهذه هي النتيجة النهائية. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like وديروا متابعه لل page وتسناو الجديد. يلا تهلاو الاخوان.